السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مود بونزاي. اليوم جينا نهضروا على لوغيي غوز. حنا نعيطوا له الدفله اللي الناس كاين بزاف الناس ما يحبوهاش، وكاين بزاف الناس يقول لك ماشي مليحه. وعلاش يقول لك ماشي مليحه؟ وخلاص صح. لوغيي غوز هي سيت اون بلانت تلحق جوسكا 8 à 9 متر كي تكون على سوفاج. هذا لوغيي غوز pour le bonsaï il est vraiment facile ou بزاف compatible على le bonsaï. هذا il est d'origine تانيك le bassin méditerranéen. هذا le laurier rose c'est une plante toxique même pour l'homme باش نتفاهموا. c'est une plante مسمومه معناتها كي توشيها ولا il faut toujours après لازم تغسل يديك ولا لازم. هذا laurier rose généralement الناس يديروهم comme des boutures. يقطع une bouture يديرها dans le terreau etc. le substrat تاعو لازم يكون vraiment drainant. هما généralement باش نعطيكم une idée généralement les plantes تاع الباسان ميديتيراني كاع يحبوا un substrat riche معناتها le terreau. كي تروح للبيبينيار ولا يقولوا يعطيك le terreau de bouturage ولا le terreau de plante. هذا ما كان تخلط له دير له une couche de drainage على جال ديرلو شويه جور ولا الغافيي ولا لي بي دارجيل ولا ودير لو تيرو تاعك اسقيه اون فوا دو فوا بار سيمين. سا ديبون البلاصه، انا نقول لكم سا ديبون البلاصه اللي فيها ولوندروا. كاين الناس يدخلوه للدار اون كو بونزاي، يدخلوه للدار على جال لو جال باسكو هو كيتلحق ان سارتان دوغري، باسكو هو ماشي تاع البرد. Laurier rose, il supporte سخانة que le برد. فهمتني؟ il supporte سخانة que le برد. هو à un certain moment octobre novembre كي تشوفوا بزاف لو جال، كي تشوفوا بزاف لوزمو. لا كولتور تاعو elle est vraiment facile ما يدوموندي والو sauf في المومون تاع لا فلوريزون كي يكون لي فلور. هما يعيطولو لوغيي غوز علاش ما على بالناش. هما لي غوز تاعو كاين غوز بلانش موف اورانج، كاين بزاف عفايس. كي يكون في لا بيريود تاع لا فلوريزون كيما هذا دون با لونطون، هذا يفا فلورير. هو لوغيي غوز يبدا من جويي، سا ديبون كاين يبدا سا ديبون لي بيريود وكيفاش مغروس. كاين كي يكون اون تير او يبدا ابارتير دو بالك قبل جوان يبداو جوسكا سبتمبر اكتوبر. كي يكون اون بو سي فريمون ديفيسيل. معلومه les plantes ou les bonsaïs ou les arbres qui connaissent en pot. Par exemple, si par exemple des espèces, oui, par exemple le bougainvillier ou l'hibiscus ou par exemple هذيك دمعة الأطفال ولا باش يجي النهار يخرجوا لي فلور تاعهم ولا لي غوز تاعهم ولا هذا لوغيي غوز دي فوا في الأرض يضرب جوسكا 2 3 4 5 باش تفهموني. هذه اون تير في الأرض. اون بو كاين يضربوا جوسكا 15 كيما لا غليسين. باغ اكزومبل لا غليسين هذيك لا غليسين بلوغور هذيك تقدر تضرب لك في البو جوسكا 15 باش دير لك النوار. وصا ديبون لا كولتور تاعها اسكو كانت بوتور ولا كانت بار غريفاج ولا سا سي اوتر شوز باش نتفاهموا. كيما اللوغيي غوز هدايا كيما هادو ما عندهم قريب 3 زون، عندهم اون انيت ليغاتور. هادو عندهم اون انيت ليغاتور بصافا مشايدين. ما حبيتش نحي لا ليغاتور حتى يماركي مليح لو بوا. كيما هذا راه فواحد 4 ans هكذايا عنده اون اني دمي دو ليغاتور يبوست بيان. حاجه واحده اخرى دوكا هنايا بالك صافا فليغ بالك يدير لي النوار، بالك نو بالك حتى العام الجاي باسكو لي اون بو. كي يكون اون بو في لا بيريود هذيك لازم له لي زونغري، لازم تعطيلو لي نوتريمون تاعو، لازم تعطيلو لي سيل مينيرو باش تفافوريزيه باش نتفاهموا. دي فوا تكون عندك اون بلانت ما تجيبلكش لي غوز ولا ما تجيبلكش نوار. راني فهمتكم في واحد لا فيديو تاع وريتكم لي بيسكوس قلت لكم لازم لها لو فير، كاين اللي ضرب 2 زون 3 زون ما عندهاش ما دارلهمش النوار يقول لك واش بيه لي بيسكوس تاعي ولا واش بيها لا بلانت تاعي ماهيش تنور. هي بالك عندها مونك دو فير، دير لها اون كور. انت دير لها اون كور تاع 3 سيمين 4 سيمين شاك اون سيمين
تسقيها بلوفر شاكين سيمين داويها شاكين سيمين داويها. هذا ما كان لوغيي غوز هدايا كيما قلت لكم سي اون بلونط فريمون توكسيك. كي دير لي فلور هكذايا لي غوز تاعها سي فريمون بو. شوف لو ترون تاعو كيفاش راهو مارون ويابس يبس وشايد روحو il est vraiment beau. Donc le format تاعو ولا لو بو généralement à faire un rempotage etc. على بالكم وقتاش vous rempoter كاين يحب يرompote début de printemps. هذا كي يبداو لي بورجون هذوك il va faire un rempotage باش يفافوريزي le démarrage تاع لا بلونت. كاين يديرها في البرينطون في لوطون كاين يديرها في الخريف الديبي تاع الخريف يدير ان رومبوطاج سي سي اورجون كي يكون اورجون يدير ان رومبوطاج. حاجه واحده اخرى هادو ما صافي دوكا راهي فايته اون اني كالك راهم في تيرو بليس تاع دو جاردان. هادوما لي بلونت تاع الباسان ميديتيراني يحبوا بزاف لوزمون راهم فاليغاتور راهم دي فورم شغل هذا راه رايح للشاكان اكسيتيرا. هذا سي لا ميم شوز. هذا كاسكو جي في جي دوطخ عندي زوج اخت اخرين هادوما هنا قطعت هنايا شي كوبي هنا راهي خارجه وحده من هنايا وراهي خارجه وحده اخرى. هذه هي باش نملتيبليي لي غوز. هذا ما كان اللي عنده لوغي غوز في الدار وداروا له لي غوز ابخي لي غوز يدير لك واحد لاتيج هكذا طويله انت يبان لك تاع لي غران ولا هذيك الفو لونفي باسكو هذيك تاكل لك بلوس كو واش ياكل الله. صاري لها كيما لي بورجون تاع لا طوماط ولا تاع البسموط. وهذا ما كان ويعطيكم الصحه وجيسبر كو فهمتوني. وإلا عندكم اسئله سي فوز افي دي كيستيون لا فو با هيزيتي رانا هنايا. والسلام عليكم ويعطيكم الصحه.